يا جماعة المستوطنين بيتجمعوا على مدخل منزل شاكر حامد التميمي، وشكلهم رح يهجموا الليلة. اهدي اهدي حبيبتي، اهدي حبيبتي. المستوطنين هجموا علينا يا عمي، من وين ما كان. بسرعة بسرعة، حدا فيكم يجي، خلي حدا يقدم بالجامع. هي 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 هي، بسرعة يا عمي، عمي بسرعة. هي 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 هي، الله أكبر. الله أكبر يا ناس، الحقونا، الجنود مع اليهود بيهجموا علينا يا رب. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر يا رب، الحقونا يا ناس. ما تعصب، ما تعصب. لا غلطك، تعال. يا ابن الشر. انا على ابوك، انا على ابوك. موسى يا ابن المدي، اوكي. يا موسى يا ابن لا غلبان. لعن ابو امك عرصبي. يا سعد، ايه ارجع لورا، ارجع لورا، ارجع لورا، ارجع لورا. خش جوا، ادخل جوا. الله اكبر. بساعد بساعد. عمي مالك، تعال ارجع. عمي مالك، تعال ارجع، تعال ارجع. هات حليب. رشوك، رشوك. هات حليب، هات حليب. رشوا غاز، رشوا غاز. الله اكبر. بساعد. ليه في نص الليل هجم علينا المستوطنين بحماية الجيش، هجموا علينا بالتكسير وبالغاز، الكل هجم علينا بالتكسير. كلكم مش شايفكم، كلكم مش شايفكم، كلكم خلص خلص.